أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل جاء وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. إن الباطل كان زهوقا. إن الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة من القرآن ما هو شفاء ورحمة. ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. صدق الله